صعب أوقات تحس باللي بدي أقوله أو بالكلام اللي بتسمعه من ورا الحيطان. اللي بيحب كبير واللي بيكره كبير مثل العمر. هي لعبة ثقة بالحب، ثقة ما عرفوها بعض الناس. ما قلتي لي قديش بحبك أنا؟ كتير كتير. قبل ما تروحي قد ايه بتحبيني؟ كتير كتير. شو صافي؟ لابقين لبعض. ليش؟ شو عملت تعملي فيي هيك؟ ليش؟ ليش؟ انت كنت خيي. جاوبوني ليش؟ قصص بتتغير، منا بتتغير للأحسن ومنا الأحسن إن تتغير. كلنا ماشيين بنفس الجهة، بنفس الطرقات، بنفس الشوارع. كلنا رح ندور ونرجع للبداية، ومع كل نهاية بداية جديدة. وأخيرا رجعت على الجامعة؟ شايف الحب شو بزل؟ راح علي semester من ورا بنت. من ورا بنت؟ بتحكوا على البنات وبضلكم راكدين وراهم. خلصنا بقى. لا ما رح خلصك، كل مرة بكون عم بحكيك. Hi، وين عم تتطلع؟ Hi. عم تسلم علي إلي. عم تمزحي. في قلوب قلبها رمادي بتحب وما بتعرف شو معنى الحب. بتحب وما بتعرف انه ممكن تأذي اللي حواليها. وفي قلوب قلبها انهجر ناطرة مين يرجع يدق بوابها، ترجع تحب من جديد، ترجع تصير ولد صغير، لأنه ما في أحلى من حب الصغار. تفضلي. ميرسي. ميرسي. حب أبيض مثل الثلج، حب ما فيه غير حبة براءة، حبة مشاعر. قلمك؟ قلمي. ميرسي. كتير أوقات بنرجع بنفكر باللي صار، ما بنعرف حالنا، بنفكر باللي بنحبهم، بننسى أساميهم، بس في ناس مستحيل ننسى الأيام اللي عشناها معهم. إذا أنت نسيت قلبك ما بينسى، صدقني ما بينسى. ليش حسنين بعده على التليفون؟ اعطيني التليفون. شو بعد عم تعمل صورته عندك؟ ما في شيء، اعطيني التليفون. ما في تليفون، لا تقولي لي شو عم تعمل صورته عندك. اعطيني التليفون. وأخيرا لجان اعتراض بحبك. الضرائب والرسوم. أنا كمان بحبك. عن جد بتحبوا بعض؟ ليه ما قلتولي؟ أنا كنت حاسة. كيف بنقدر نرجع المشاعر؟ هي فرصة صغيرة بترجعك لأول الطريق. هي كلمة، كلمة ما بيسمعها إلا الحبيب، ما حدا بيفهمك غيره ولا حدا رح يحبك غيره. كلمة ممكن ترجع كل شيء وممكن تنهي كل شيء. علي، بدي أقول لك إني بحبه لحسنين، وبعتذر كتير لأني كذبت عليك. أنا غلطانة، بس بكون عم كذب عليك أكتر إذا ما خبرتك إني أنا بعدني بحبك. انزلي من السيارة، انزلي من السيارة. مريانا لوين؟ بدي أحكيك، بس أنت ما فيك تكوني هون. فينا نكون لحالنا؟ هلأ صار فيي أعرف شو جايبني أعمل هون؟ هلأ بس توصلي لفوق حتلاقي أجوبة لكل أسئلتك. ليه ما عم تطلع فيي؟ بعرف حالي غلطت وما رح تقدر تسامحني. حسنين أنا بحبك. أنت غلطتي وبدك تدفعي ثمن كل شي صار. بفهم منك بطلت موجودة هون؟ لحظة لحظة، ياسمينة. هي لعبة ثقة بالحب، ثقة ما عرفوها بعض الناس. لحظات، ثواني، كلمة صغيرة، حبة مشاعر.